مع السلامة يا بسبوس، هنرجع من الفرح على طول، خلي بالك من نفسك. حاضر يا بابا. يا ترى الكبريت ده لما نولعه في الشقة هيحصل إيه؟ يا نهار اسود، النار انتشرت في كل حتة. الحقني يا بابا. ايه، في حريقة في الفيلات بتاعتنا؟ يا نهار اسود. يا خبر اسود، فيلتنا انحرقت. ما تزعليش يا حبيبتي، المهم دلوقتي الحق ابني. انت فين يا بسبوس؟ انا هنا يا بابا. الحمد لله اللي كلنا بخير، وما تزعلوش على فيلاتنا اللي ولعت. ان شاء الله هنبني احسن منها.